qabsoo jireenyaa akkamitti mo'achuun danda'ama? Ayyuhal muslimuun, ummata keenya, hawaasa keenya Rabbi sodaachuun ni'imaa gurguddoo duniyaa irratti hin jiran taatee hayaanni wal duraa duubatti jijjiirama qaba. لقد خلقنا الإنسان في كبد. رب الإنسان كنجا المنا ما خنچنكي قبسو خيستي أمنك إني سيني موهتوف. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. يا المنا ما أتچنكي حياتا خيستي أممت ركو في قبسو خيست خلقنا وان چراقت خيست قبسو سنتي كإنجفت موهت فول خين رابت تملكويتو فوممت يو خيست خفتس جزان كيف درتك أرغتو خلقمت جروب اللو راها دنيا خيست سنوم نيكو بقبات جاء رب سبحانه وتعالى بيا بريد دون غيا خيست دوامتن سيهن دنيانتن من حياة خيستي راحات قرن سيهن جا يروهن دجرو ججيرم قبض خيس سيغيسن إمو نعما بورا خيتين دبدو نعما سن كيستي قبصو سنتايو انجفتي موهت جنة قلت يوه موهمتي خفت مو عذابت قلت يروهن دقبسو جرينيا خيسك جرتو بيكدو جا رب سبحانه وتعالى. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. المنا ما خنقنا ما يقو بريتو نباه نمو قبسو جرينيا السينة أولي قد ججيرمو خيس حياتا ججيرما خنسينا تكا لبوسا خن بيتي جهنم الرا جنة التقرقري قلقلا تكا لبوسا بريدو جنة خيس ترت جنة باسي عذاب التقرقري إبدت قلجا جتشورا. الحياة تمر كما هي. الدنيا نمدمت كوني ربين خلق نظام ساتي نمديمة حياة ججير ما خيتي في جتشن دابت. نعم معركة الحياة شديدة قبسون جرينيا جبدورة يرو تك قدا تك قمتشورة يرو تك مرضا تك عافية تك ركبا تك فيارة تك درما تك هيومارة تكا هلكني تكا قيارة يرو غري ست دكنا ويرو غري سيففا يرو غري نركب ستا يرو غري نفيتا هنكالي سلالته قدته دردرتا هنكالي دردرا جارسته لفقبتا حياني تمر كما هي نما ججيرما خنا خيست نمو سوچيساني غگيس قبسو جرينيا هدوتو سمودت إره هدون نما نفسي ساتين لبو ساتين قبسو واللالي جرينيا واللالي قددو سيني خرار رابدا كيف ننتصر عليها كمت انجفتشو دنديس أكمي قبسو جرينيا خنمو حتى نمني خليفة يا قبو نمني خلي دردرا في التقمد الرمتا قبتي متانو ومراتي خت نمني خليصة تجارة هي يومي مصروف نتجاباتي جر نمني خليصة هي إساء أركتي متاسا والقبتشا جر خليصة سجالة سجبة خليصة مو سجب سجالة. الحياة يتغير جرون ججيرما قبصون حياتا خن ديما كيف تنتصر عليها كم موهته فول ربي سنتقلتي ملكاه دنديس أكسته راف مولا بد أن تعرف أعداءك والرقب سوى الجقوتهم بيخو
أكمتين ميشا أكمين موهد ميشا أكم اتفيدم يون أكم تهن درال أبدي موهد شودن ده جتشوف دينو تيوخانيس وان قبصو ستقورو سنبيخون برباد چسار أولها إسا سنرى آدا خيترى وان يروهم دا قبصو تقوتو سنرى إبليس لعنة الله عليه الذي رجمه من الشيطان الرجيم دري قبصون أتجرين خيست يركاسي قبو خان يروهم دا والقنقل چتن خيرو تكا هركاباتي إيماني سيدالت خيرو تكا سهركا سباسي في سينكت إن درا في إجو في أبان دينا همان إبليس شيطان سني نمني شيطان وجه قبصوغر نمني إبليس وجه وللتجر يروهن دا أبا إبليس الرجباتي وجه والقبة ملين جفتشون دندو إس رب سبحانه وتعالى جلقبت دربه إفيفيس جنة به المنا ما جنة باسسا خيو جلد يمتمنخي أو واسديق خيو يحيمت الماني في ماتي خيتين الدس فجاس خيو جلد يمتجال الله فيه ريوتهم دين ستقول آدم جنة باسي لا فامت إفيف ربي دور الأبتي لا فانماتي مت أوما لافتو مت سنيتو هركاسي قبا يواتنين من جت عقيدة ديغا خيسة ديمي عقيدات بوريسة يواتنين صلاة جت قام خيدام مجت تخشي عبادة ربي سروركا يواتنين كان نديت بخيل ما سقل لك سيتي هورين ندماني مسكينو اتجاه يواتي الران دبرجت كسي غوري موجيتي سمي ست لكاوا يواتي كسين تاجت كسيمتي سنجا جرين خيستي هركابوف لم تتشخن في الرابيتين جفتشوف ربي جبا يسر جبا قفتي ويركت قفا التوكل على الله والاستعانة به يويسان غرغارم تقفا أني شيطاني لندندو أني إبليس لندندو أني أكنا أنتو سنبافتو لا حول ولا قوة إلا بالله ملنا ما نجرك توفتان نماتي فيهم نتنا ماتا إبليس ننجفة هندن ديم تربي قوة معنا الداخل في جرة تنقامنا ما خيسان التديمو إن الشيطان يجري من بني آدم مجرى الدم شيطان نقامنا مرة بكدي النسين هند سينا وهما تكبر بادا بورا ملكي خن المنا ما خناف ملكي تبر بادا قلبي تترتي ولا أنتم ما أرجتشو قف بربادا الراتان ساوجخ يوخي جبد الليمباتو يودلقا قامات وانسا هجت الليمباتو قلبي تترتي هنگا والتهد هنگا قلبي تنجفتي ربي قلبي سنگرگل چوت سنديسو إبليس جبا خنا وجه قبسو گرجرتا ور قبسو وجه گوتو بيخو سبرباچسا اني توكو إبليس جچورا شيطان انجفتچورا قبسو جبدو خيس جرا أمة إسلاما كانوا تلالله فنو خنامتي إبليس لميشا هدوك درسا دبوك هدون مجل قورتت أكاتات نما انجفتو هند مجيفتي جرجتشورا ميشا خنا هند بيته فولدرتين دابچو برباچسا قبطيلي تكافي لما هدوته يوبرت مو أكتي انجفتو سندن ديسا يرو هند دين الرت سبات ركتا جتشورا سباتك ربي سيخنو وروجك بسويتو في توفتات انجفتو بيخوف سرتك ابتلي دبن خنا هردفو ورباچسا اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم والبر الكريم
الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى ربها صدان ربي سنكي قدو إبليس أوركة شيطاني قاف درب من راجل قبيه meeshaalee gurguddaan inni itti fayyadamu shirkiidha sihiriidha jecha cubbuuti as-sab'a al-muubiqaat torban halaakaa meeshaa gurguddaa inni namaan faalu summii hamtu horii keessatti horii yatiimaa miskiinaa nyaachuufaa sihirii fi budawafaa ma'anaa keessatti waan ati ifirraan arkine yeroo hunda kanatti fayyadam yoo zaahiraan si darbuu dadhabe gara ma'anaatiin sitti qabsaawee si darba hulaalee ati hanqinatti qabdu hunda ni qorata yoo baaba salaatiin laafaa taate hulaa salaataatiin si dhufa baaba haadhaa fi abbaatiin khaddamuutiin yoo laafaa taate bakka akka haadhaa fi abbatti aaqqoytu si godha salaata keessii dhiisee yoo haraam nyaachuutti nama laafaa taate hulaa haraam sibbanee hulaa haraam akka seentu si godha yoo bakka ati jaaniba daciifatti qabdu yoo nama cilmii baratutti laafaa taate hulaa cilmii akkan baranne sitti gaara godhee sitti cufa yoo nama toohiinni keessa jabaa taate aqiidaa tawakkulaa yaqiina rabbii akkan horanne si godha baaba 99 hunda sitti bana immoo takkitti irraa sirraa milkaawe yoo ta dhibbaarraa takkitti si jalliftu milkaawe taan siif dhiisa siihuu gargaara jechuudha nama garii saffii awwalaa kan dhaabbatu barta nama garii masjidatti kan fiigu agarta salaata jammaa kan salaatu agarta kan hamanamaatii fi faradaadhaaf dhorkamuu hin dandeenye nama ibaadaa fardeessu soomanuu agarta kan nama adda baasuu fi nama walitti diiguurraa if qabuu hin dandeenye nama hedduu ibaadaa garii itti laaffisee ibaadaa garii isa dhorke hedduu mul'ate hedduu agarta jechuudha namni gariin haala ibliisii wajji walii galu keessatti yoo salaata jabeesse yoo halkan dhaabbate haqa obbolummaan eeggatu haqa rahimaa kan eeggan haqa haadhaa fi abbaa kan eeggan bakkatti rakkoo guddaa qabu san ibliisni akka hin yaadanne godha jechuudha qabxiin guddoon qabsoo jireenyaatiif harkaa nama qabdu ibliis sirritti firraa beeytee diina tahuu eeggachuu barbaachisaa tokko kana qabsoon lammaffaa macrakatul hayaa sanirraa fitnatu duniyaa jireenya maallaqaatii fi jiruuti jireenya duniyaati jaalala addunyaati jaalalti addunyaa qoma namaa keessatti yoo qalbii seente diin jalarraa yookaan keeysarraa booreysaa deemti namni diin irra duniyaa jaalachaa deema obboleeysarra maallaqa jaalachaa dhufa cibaadaa rabbii irraa riskiin barbaaddadha jee duniyaan shaagalama tanaaf duniyaa hangarraa jaalattu bakkatti dhaabdu beekuu barbaachisa osoo ittiif hin kennine osoo keeysan kunne osoo irratti dawaamuu hin niyyanne suutaan keeysa deemuu barbaachisa akthiruu dhikra haadimi lazzaa yoo arrami ooyte boru bushooyti yaadachuu barbaachisa tanarra toltutun boru ni fokkatti sakaraata mawtii booda jira duniyaa gallakkiftee deemuu jira beekuu barbaachisa hayaanni yogguu namatti tole badiifis akkasumatti dhihoo jira rabban izzaan tokkoof kannee jaalachuu jechuu miti tokko roorkeemmoo ni jibba jechuu miti isaan lachuu ibtilaa fatanaadha isaan lachuu qormaata isaan lachuu qabsoodha isaan lachuu qabsoo keessa jiran kan dhabeesiyyummaa wajji qabsaawaa jira kan harkatees qarshii wajji qabsaawa hayaanni qabsoo jireenyaa yoo injifatte malee rabbitti si geessuu hin danda'u
نمهدوت درام مسكينا قرشي خنقا خركة بده رب سبحانه وتعالى نمك هناها الدنيا جلت خفكين يقارين وفقره زبن بني إسرائيل قربا قارون جاني تطره تجار الدنيا ننقمات تقبين يساسا روبوساتو تندق بنسا خربي هوري برت والاتقبه لتنول الأسبة أولي القوة خرب جوسا خقل فين خزنا ساقفتي قرين نمكما تماتنم نقبد ديمتم بعد التيخ خان دنيا خيستي بيتي قوتم مالك إسا نمتتسن فكين يقولي توري قارون سجانين سن أبوتي قبينيا نما قبينيا قبوخن فرعون إرّي مرقاته في فرعون وجدك تاتورما أمة فتسن خربنا قباسا قده فخسفنا به وبداره الأرض رب إسافي قبين ساتي في ماتي هنده دچي أكسمتين كته دچي نسخته هنگماتي دچي خيسا قده مجرى خجوسا جچورا إلى يوم القيامة دچي خيسا قده مقارون هنگاراتي قارون دچي خيسا قبين ساتي وجده مجرى قاف فرعون سن دچي نسان چته هنگارا دچي خيسا قده مجرى إلى يوم القيامة كسي قده مجا رب دنياتنا المنا ما دور كور يواركت الرفتنا سينا اتقوا الدنيا دنياتنا هنقسي بيخاي قبدا شاخل عبادات سدور كت شاخل عباد إيمان عقيدة سدور كت شاخل أخلاق إسلام سدور كت يو أخلاق بل ليسوا تاتنا مقبين يقبو يو إسلام النان قمني أمل بدا يو يقيدا بدو تاتي سابك هندر أبتا ور راقت ور سهري في مشعوز فيدم ور أسباب نرسكي ساني ولرته رجتشو يادو أمة دنيا بربادو راف لقا بدا هند خربين دور كسينو قبصو جرين خيست دنيا يوكنا سيقوت سينجفت هركابه النجباتا إن الإنسان لحب الخير لشديد المنما معلقا في كرشي الدجالة جرين خنا ججيرمو هدو جالتا وسما جالتو دانغات تقولو قبا يو دانغات دبره هرار حماسينه نمني سمون مراتا جرين حياتاهن يوز قياسة ديموني دلبده سمراچه هجو سفجاسي سيسا سمراچه درس سيقور سيسا يو يادس قياسة يادو قبدا ربي الرهي يما قبو برو ججيرم فدا بيخو قبدا ربي الرنبال لسيبرو ركوني فدا بيخو برباچسا ilma warra tujjaaraa hedduun agartu kan jireenya qananii keessatti guddate ka guyyaa abbaan waa dhabe ijoolleen irra hedduun si maraattee fiidu ilmaan kee guddisuudhaaf rakkoo fi ni'imaa waliin barsiisu si barbaachisa akkaataa islaaminaatiin yoo injifatte malee yoo duniyaan si injifattee si harkaa kutte gaafa si harkaa kutte dhukkubsattee fayyuu hin dandeessu معركة الحياة في الحياة جيرين خيست جيرين همان ربما إبليس الرحمة جيرين قرشيتي في جيريناتي جيرين مصروفة في قال إنساتي نمني بعد النبتشور راخنته مراتي في أكته ربيه جيرو متى سال عليه درققون قتلين هندي جيرو الرخيس جيرو لاليه جيرو الرساني لاليه جرو فولدرا لاليه فيلون سمو والتويته الدوتو اوه متان كتججورا معركة الحياة قبصون جرينيا انجفتشوراف لابد أن تتوكل على الله عز وجل دركما يقين قباتشو سبرباتشس إن الله هو المدبر الخالق ربي أمري قرقل شو تجرى ربي هري خلي برججيرو جرى ربي هريتي في هري مستقبلات والشوجرة يقين يقبات ترابتشو دندس الدنيا انتم في تيسا دنيا انتم برريسا دنيا انتم باللاجة
بكفيتو قبتي بكفيتو خاتي قاف خاتيس واتك اتشتنا بستو قاف قبتيس وماتك وسو سرانا بسن في الدين معركة الحياة لا بد أن تتوفر جرين خيستك أبصوم وهجوف ميشان التنجفت قوت موقبة حستي الرافقات موقبة نعمة رب تكو خن جلد ما أولو الرافقات شو برباتشس والرب سيخني القناعة والرب سيفكني أمام فتشو برباتشس ربي تولا سرتي أولي يادة شو برباتشس علمي رتي ريسو برباتشس إيمان جبت ريسو برباتشس توكلا في يقين قبات شو برباتشس اهدنا الصراط المستقيم جبيستي خرجو سبرباتشس معركة الحياة قبصون جرينيا يوكسته باته osoo deemuun maallayni hallayyaa meeqa sinaqa dhabnini sallayyaa meeqa sinaqa jiruuf jireenya keessatti nama fuula isaa kan uqqate irraa hafuu hin dandeenye yoo taate jiruun siif hin galle nama guyyaa irraa fuulli guutamu kabarummoo fuulli isaa irratu ta'uu duniyaan tun si beekuu barbaachisa inna haazihi alhayaat awwaluhaa bukaa duniyaan tun imimmaani duniyaan tun rakkoodha duniyaan tun xumura duniyaan tun mana ol seenanichi hin bahani hulaa tanaan seentee hulaa tanaan baata gaafa seentee firaashni sit tole gaafa seentee soofaan sit tole gaafa seentee sharaabni sit tole hulaatti dhihaattu tana laalu si barbaachisa ka'annamaa dakhala min baabin wa kharaja min baabin aakhar akka nama hulaa tanaan seenee hulaa tanaan bahuuti ربي يونا مكان سيسوتات ربي يبورن جرينيا سيتول شوتات مد جرينيا خيتي فريتك كنغوغويس بكياتي سورت أبدا هنفتو رب الإزان غافنا ما خلق غافا وما مسنمني غراخي ستوره غراخي ستي رزقي ساتي في قوتا ساقو بيسي في توره أكيسا ملوف garagaggalee fuudhachuu qofatti socho'uu qofatti oolche harkaa fi miilaan deemuu waan hin dandeenyeef qaama isaatiin garagaggalee akka sooratu baatii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo xiqqaate baatii 5 achi keessatti lubbuu osoo qabuu soorachuu ture rabbiin garaa keessatti si razaq si har'a ija qabu miilaan deemu si afaaniin dubbatee naa kennaa jiru سي جراقة تشوفوا لا بنت مستحيل ربي نلاتي بنت قل لا ست تشوفوا مستحيلة دنيا خيست ربي قافة سيوم سنياتش سيتو رسول قافة قدبوتو سركنا مرة سنكين الوادا بالجيسين فور سنكين ميشا بالجاتو سنكين بالجيسي قبيسي هرم خيسان سنياتش قوتني خيروهن دا قبيدا achuma keessatti barbaada tokko malee luuguu ture ilmi namaa gaafa daa'imaa san qopheesseef hin nyaachisuu ture gaafa chirraa ba'u miilaan deemee gaafa nyaatu rabbi nyaata isaa qopheesseef hin nyaachisuu ture rabbiin si guddisee marsaa irraa tana keessa si fide madda anniisaa kan roobni samii bu'u kadachiin waa magarsitu kaati fayyaa qabdu kanama taatee numa jiraattu كاقلي ربدي مراتا تاتي قشاشا قورن والله جرين سيجير الرب الرتلاف تورا معركة الحياة افورير ستي في مراتشن جرون كالي السبد بروتولا جرون الريكة افتان كچيلا ميزان ربي ايقاتشو سبرباتشس صفي الرتي ايقاتشو سبرباتشس تركان في ربي وجين قبضو يقين هرچو برباتشس qabeenya guddaa achi laaltee dhabdee maraatturra qarshii takka yookaan qabeenya fayyaa raasan maala harkaa qabdu sibira guddaadha kana firratti irraanfattee jireenya keessattiif hin maraachin macrakatul hayaa injifachu si barbaachisa inna lillaahi ibaadan fuxana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا رب سبحان الله قبروتا قتل شوفره قبروتا داندي ساوفوفره قتي دنيا تبيسس هنگ دنيا قراسس
دبا في أركة والقطة أكلالو برسيس دبوس ركو خيسا كنسين أركتو سسابا كمبان قبصو جرينياتين في مراجين إيمانا انجفردو ججيرمان انجفردو حملي غاريتي هردو أبشر جتشون جرادو أبان كوني هركا قبو سيدعي فخنن الرانفتو قبقبادو جتشورا قبصون صدفا نفسيرا خيرو هند والاتقبصو قوت خيرو هند والقنقل چتو عدو اللدود التي بين جنبيك خيستو تسوج جرت إبليس للي يو آية قرات سرا فيك دنيا اللي يو يقين هورت قتيسي هورتس أدب غوتس جل ديمت نفسيرة تنقام خيت اتفنو تنسي وج والاتهلا تنف ما بعد الندمنون تنكت انجفنو اتولال توقو غري دليل قرن جل ديمن توقو غري دليل قرن تدلل چنو نفسي قتيسي بيخو سبرباچس إن النفس أمارة بالسوء تكو در نفسي تنبيخو برباچس قبصو نفسي انجفتشوف مالي نفسي يا ربنا ما خيسومتون نبي محمد قف رب نفسي قود نفسي خيسارك عليه الصلاة والسلام إسا قف خيسارك أمي كل إنما بعد الدمان سمي شيطان وجه والهدا سمي إبليس وجه والهدا ما جنيتي شيطان أفكوت جتيامتو نمني هندي بعد الدمان سنس نفسير هوا نفسيتي هوا نفسيتون يويسي انجفت إبليس نوركتشو دندس يويسي موحت دنيا انجفت قبصو جرينيا خيستي حياتك سيخدمو قرو دندس يويسي انجفتشو بات نمني سدرمتون جرو من خيسا يو ديگم نمني على سدرمتون جرو منا على يو ديگم غندا سرارور کا سدرمت نمني نفسين ديگم أبان فرت درمتي ريبسون دندو معركة النفس إن النفس أمارة بالسوء نفس ليست آمرة بل هي أمارة هناك فرق كبير بين آمرة وأمارة صيغة المبالغة هي أمارة نفسين يروهن دا أكان جج أكنت فنورت دركمان توفتا دركما هند سدر خيسس يجج نين دي تندد دا تبروفد تندد دا توفتا برافد تندد دا توفتا برابفت تندد دا مكري برابفت أكا نفسي مكري كما تمثل لكوي تتي أسو بيتي أسو حكما قباني نما حكما قبو قفات نفسي انجفتشو دندا نما عاقبا دبي بيخو قفا انجفتشو دندا نما سوتا ديمو ربي نساخن النفسي انجفتشو دندا نما مرقا بتا إجلما والالو النفسي انجفتشو دندا والنسيتر في هندي خيري قفن قبض والنسيته هندي خيري قفن قبض والنسيته هندي شري قفن قبض يرو هند فالانسي نما ايقاتشو بيخو النفسي انجفتشو دندا إن النفس أمارة بالسوء نفسين أكان سي أججو روان ربي نفين اتحالان سي أججو مرساهم تورا صدركا صديق أبدي صدركا درا يوقواتي قبصوسي جل قبدو دولا هما يوقو سينتو ميشا هما يوقو ولي قديستن أمارا ستات أمارا جتشون بكتك ميشا قرقودا تسي قلق كفتو جتشو فكينا صلاة صبحي قيت صلاة جتة قلقل يورفت صبحي صلاة جتة نيجتشو سبرباتشس يوني ياهن قبان هريبا عادا يوسي هركاته نما نفسين اتدولو برخوتي مسين ستي لكاوتسون يوني يالين لبامي يوني يجتشو برخوتي هريبني خي هريبا عادا يوسي هركاته نفسين سموتي قبصتونا جمتو يسير رفجرتي هوغا يوني يتقف قبصوسي جل قبض جتشو صبحي خين صلاة جتينية تكاليل صلاة جتينية قافعت نية صبحي تكا صلاة نية شيطانا في نفستي ميشا دربو في ديم تمه جلت قبويت جتشو ربي سبحان الله يروات نية سن سلا جيسستك كاسي خاصة الربا
يو الربا خوباتك كست التفوفته نفسين كيست ملكويتو ربين بابه الربا عفوي قريوان تهيف درك ما كده جيسو سيقوتي لكن واتق وسيدا جيسفتي ايغا تكسيدا جيسفتي بودا درس سرقوتي ستخشتي هيا على السلام وما جيسي أكتر الربا لما دات تقطن بيتو يجور هذه نمن دبين تمودة تكبسو إبليسا كبسو نفسي روان ابنو في القبر نمن دبي أما ربين قويا لما سدي أكس السخاص قويا سدي وخانا فربودا يوتي أزانا لجيسي خود الده ندي سربين كالناسا ستين أرجو مجيبودا خلاص دنتاتيت دورا ربتشو خيتهم فين ربين سريسة جيبودا نما ميشا خنني في التفايدة مورا بتشبودا كاسوني رس يا ودرتي وقولني يدنا ما خازبنا خنا الربا متي ما الربا مسيم ميشا خنني تدلقت والله سيم مقالات دوتشي سيتو كبسو انجفت افدوبت دي بسي ربي ميشا توبد وماسني أركتا لافتو مترد وانسان سيخنياتي انجفتشو ربدي خانت انجفت بيخا خيسم موهمتي ربي ننگا توبتو سيندي بسو ميشا قبينياتي سو نيتي توبتي يا ربي خي يجتي كسير كت سلكي في أرمي في الأرمي في جني تيسني ربوتو سين فيس وجوسات نيتي ساعة سجلتين كاجتي شفت ساعة سجل أو سجل دين ركبرن جريخات اتقال نخجب سي سلالي هزيم هني سنة ربي تبي خجماتو هني سنة ربي أبصر نفسي لا إنجفتشو فلالو دندسة أمارة بالسوء قافة بابا خنا بيرا قطيا ميشا ربي سيغنى سني فيدمت قافة والربي سيغنى تهجت قبصون نفسي انجفتمات مو هجا رفتا أما تلما فاسبابت نفس اللوامة قاتل واتك السياجة جيوان سنسنت كتال لما فاسدفت نفس اللوامة سدفت هذه أهون من الأولى تدرار تناتر لافتو ميشان سيدس تنار لافا هاي ألست من المسلم أنت من أنت ابن من أنت لست مدتينا أبواتنا مسلات تري أبواتنا مسجدات متي أبواتنا إسلامات متي أكمت كندلت أكمت كسقوت ورب سنديس وجهنم حقت خيتي جتت نفس اللوامة جانين خلص سيدلي سيفتي تكا مع سياسي أمتسي دلي سيفته يوقواتي دلي ديراوت الله وي خسارمت أنت ابن من أنت لست من أنت من ومن أنت من ومن سنجت غنا الله مالك يسانتر الله مالك يسانتر هل كان قوتو يروهن ده مشا شبكة انترنتي خنا سنيته وهن ده سداوت شفته درسا دبوت فخيسا ولته خيسا بولته وقورو فيه الرملي سينكوت ساسو بحين دياته الرملي ستروف وقوسو بي تبديات ساسا دي قنمغات يابو يدمي الكيسبوت يابو صلاة سبحين صلاة يابو يرو صلاة الرملي سينكوت أنت لست من أنت ابن من قنا نفس اللوامة مالتاتي مرات يابو دنيا تمي بجتش مرات يابو دنيا تمي فكنتات نفس اللوامة جنين توني ميشان ساتي قوسي غرغارو جرتي هي تنديبو ربي رغانا اغوري هركابي يرو مسان هركابي قبسو يرو سنيسان سكندي واتي قوقف زيغالي اسين چراسي غنتو سن يرو واتي قوقف هنگوانياتي دلائي دقامة خيساسي قبنا وقف ايدو قبان تجي حق مسن ودودو ركع لما صلاتي اركابي نفس اللوامة جنين حق اركاباتي ايمان نسيسين وبعد ذلك تأتي نفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية سلام تاسي خنت نفسنا تشبوت نفس المطمئنة زكي تنقبت تنتي وبفت هيا مربة سنجت سيتان أتشبود رب سبحان الله يا أيتها النفس المطمئنة ميشان درارو ميجرة قشاشة في التاجرت قبت تاجرت قرآن قبيجرة حديثا قبت تاجرت هندسي دارات تاجرة انجفت تاجرتا أتشبود إيش مربة سيتو أججتا
يا لبو طمانينا قبط يا لبو زكي قبط أتشبوت صلاة نجه طبيعات صلاة الرد هو وقت صلاة جيس طبيعات صلاة الرد هو وقت هريبا جيس طبيعات هريب الرد يرون دلقا جيس طبيعات نشاط دلقا يرو برنون جي طبيعات نشاط برنوتا نفس المطمئنة هو مسجد نجي طبيعة طبيعة مسجد الديمو جنا تكون طبيعة لك طبيعات سنفوتين نفسين سجلا قلتي ربين عادا في طبيعة سيقرا يرو قرآن لقي فتشو بربادو غر قرآن جنا ترتيبني حياة ربي خن سيفك إلى جتشور نفس المطمئنة ارجعي إلى ربي جنا والربين فينتي أبدا سندهز والربين جالت قودة سيفخن وبلي الرب جالت وجه والسكون نمسيس صاحب بدا كتسر رامور من أغرد خاكجيلا كتسر في نغرد نما خليج بتكت جالت بيت أما جنا ور رب جالت نكت والجالت بيت نما رب جبرا كت فقات بيت هذه نفس المطمئنة معركة الحياة انجفت مغا قبصو موهتغا غافا قبصو موهت لا بد أن تدعو الله بالثبات يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك أما تنسي برباچ سكا يا ربي قلبي غرغغل يا ربي قلبي غرغغل تو غرنغلچني قلچو برباچ انتغا في كل وقت وحيد يا مقلب القلوب غنا سبات خدچاتين ارماتا غوداديم تقچلو خنا جباچاتين ميشالي سي حركا بلي سومير رافغاچاتين وسمكنا يا ربي اجل في خلاص خاتمات التجچو هذه معركة الحياة هناك قبصو جروف جرينيات هناك قبصو نيجاتيفا في بوزيتيفات الدنيا خيستي غوتو بوزيتيف ننجرو غوتو نيجاتيف ننجرو جريني إرو في غوتو قبا أكت ديمتو ترتيبا قبا معركة الحياة كسي انجفتشو سيبر باچ سيجچو خيستو درغغون أما لفاخاتا خيستو ورمتان سا غراچا حياة أصون جهين جارسما في دلما في الرئيسة معركة الحياة خيست ننجفت منها نفسين ننجفت منها إبليس كيسر ننجفن إيقادا خرادير السيافي وجراتيس خرادير السيافي يودو تلي جالل ربي قبض ربي شباب جالتا درقق جيسا دين كيسا قدت جالت ربي إبليس نمسن جالت انتل تجلو لين نمسن جالت دنيا لين نمسن جالت تكابوف مالك غنماني سندو في هدو تنبولولنا هدو ميزانا كنناف مالين يرو دردرو ما أرغتن سن قياس خيتت تهو قبا يوسترو في اللي ميزان سابيخي وججرادو قياس خيتن والسخوچيسي سن كفسن هريوتا خي مسكين ولين قدتن رتي والسنيت اچيسن صاحبوتا خيتي في دين كيت رتي والانتم ما سن اغرسيسن معركة الحياة قبصو جيرينيا انجفتي خيس دبروف ميزانا في ميشالي قبصوتي في دينك هنگ خنا بيخو سي برباچ سجچور رب نو حالافسو دندتي ساتي نو هاغرغا رب ترتيب نو هاغو صراط المستقيم رت رب نو هاجبش عباد الله صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين فقد امركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا واهب العطيات يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.